اهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده طلعنا بره المطبخ وطلعنا بره البيت كله. حبيت كده اخدكم جولة عندي. انا اللي ما يعرفنيش انا عايشة في الاردن. حبيت كده امشيكوا كده واوريكوا اجواء الاردن والشوارع بتاعتها والمناطق. يعني هنا كان الجو شوية ابتدى كده تجمع السما وهتمطر، بس هنا مفيش مشكلة خالص. يعني هنا حتى لو بتمطر الناس بتخرج وبتتمشى وبتخش المول وبتشتري اغراضها عادي جدا. احنا في مصر شوية مش متعودين على المطرة، طبعا كلنا بنختفي وقت المطرة، بس عادي جدا هنا الأجواء عادية جدا. أنا المنطقة دي تعتبر منطقة جنب بيتي، يعني أنا بخرج كده من الشارع ببقى عاملة زي منطقة كده عندنا في مصر زي وسط البلد بالظبط. بتمشى كده شوية حوالينا، ده شارع اسمه شارع السياحة. شارع السياحة ده بيفكرني كتير بخان الخليلي والحسين عندنا في مصر. في المشغولات اليدوية والسجاد اليدوي، القعدات العربي واللبس الشماغ بتاعهم طبعا واللوحات كده بتاعتهم بيعملوها كده زي الأحجار كده صغيرة وبيرصوها كده جنب بعض، بتدي أشكال حلوة جدا. تطلع بقى شجرة، تطلع كده ممكن اي شكل من الاشكال لذيذة جدا. هم الوحيدين متفردين فيها بصراحة. وفي اللبس بتاعهم العادي والجلاليب اهيت، واللبس الفلسطيني بتاعهم او الاردني اللي معمول طبعا بالهاند ميد. برضو الحاجات دي غالية جدا طبعا، معروفة دايما اي شغل يدوي لازم بيكون غالي. وده السجاد. وشايفين الشوارع هنا بصراحة نظيفة جدا جدا. يعني هنا قليل جدا لما تلاقي ان الشوارع عندهم مش نظيفة، دايما على طول عمال نظافة طول الوقت. يعني معتدنا احنا في مصر بننزل يعني الورقة بتضل في ايدينا لحد ما نروح البيت ونرميها، يعني لذيذة جدا. طبعا اتعودنا، انا بقالي هنا حوالي 17 سنة عايشة في الاردن هنا. يعني طبعا الواحد تعب في الأول شوية، قعد 6 سنين عشان يعني يتعود على الأجواء ويتعود على الغربة. بس بعد كده خلاص تاخدك السنين وولاد وحياة وبيت فبتلاقيكي خلاص خدت كده سنين. بالعكس أنا بقيت بحبها جدا جدا. يعني يعني جزء مني بشتاق لها جدا لما بروح مصر ونرجع لها. يعني تعودنا، يعني طبيعي الواحد بيتعود. اتمشينا شوية في الشارع، في مول كمان جنبي حبينا نخش كده في المول نتفرج على المحلات. مش شرط نشتري، مش شرط نعمل اي حاجة، بس احنا ايه، مجرد كده بنغير جو. انا كنت نازلة اجيب حاجات طبعا للبيت، بس كل ده ايه وانا ماشية كده بمر من عليه. يعني فحبينا كده نتمشى كده ونشوف كده واوريكم كمان الاجواء عندي. نتمشى كده وفي محلات وفي زينا، يعني زي مصر بالظبط، ما فرق. بالعكس مصر ساعات بيبقى عندها حاجات احلى واحلى كمان. ف دي محلات. في عندكم زي برضو هذا بازار وفي محلات لبس بقى واطفالي وولاد وكل حاجة. ده الطبق طبعا الاول. وفي بقى البارفانات والحاجات. هنطلع بقى في الدور اللي فوق، في برضو محلات احنا بنشتري منها طبعا، محلاتهم حلوة جدا. في عايزه اقول لكم، شايفين المحل ده يا جماعه باله. هنا الباله عندهم حاجه كده رائعه، مش عايزه اقول لكم الجمال. يعني وغير الاسعار كمان. يعني هنا على فكره ما بنتكسفش ابدا، ولا اي حد بيتكسف ان بيروح يشتري من الباله. يعني انتي بتاخدي الحاجه يعتبر بالتيكت بتاعها، يعني ما مش متبهدله مش متقطعه. هنا بصوا الغني والفقير بيشتري منها. يعني شايفين فساتين، جواكت، بلايز، في بوات كمان اللي هو الجزم. كل حاجة هنا بتلاقيها حرفيا وانضف من كده. تلاقي ماركات، بتلاقي زارا، بتلاقي H&M، بتلاقي حاجات كتيرة جدا. بالعكس الخيارات في، يعني انا بصراحة بقيت بطمن باللبس ده اكتر من اي لبس صيني. انتوا عارفين الصيني كمان يعني هو عملي، بس طبعا ما بيدومش الا الحاجات دي. يعني بصراحة مفيش انضف منها. يعني انا برفع القبعة بصراحة، الاردن في البالة غير عادية. يعني ممكن تلاقي الغني قبل الفقير بيشتري منها، من كتر ان الحاجات فعلا الماتيريال بتاعتها واشكال الوان. شايفين كبر المحل قد ايه كبير. يعني بتلاقي فيه كل حاجة انتي عايزاها، من ستايلات، من كل حاجة بتلاقيها فيها. وطبعا ده ولا حاجة بالنسبة في أسواق تانية كبيرة معروفة. يعني عندنا زي سوق الجمعة كده، سوق كامل بقى بتروح تشتري، وفي شي ان يعني تمشينا شوية كده. حبينا طبعا أذن الأذان
ودي اهم حاجة. حتى لو انتي بره حاجة بتريحنا جدا لما يأذن الاذان وتروحي تصلي في وسط الخروجه كده، ما مفيش اجمل من كده، وتكملي بقى وما تحسيش كده ان ايه عايزه تجري وتتسربعي على البيت عشان تلحقي تصلي. طبعا في مصلى هنا طبعا في المول. بعد ما خلصنا كده وصلينا المغرب نزلنا ورحنا بقى على السوبر ماركت. خلصنا بقى كده ورحنا على السوبر ماركت، اتسوقنا بقى شوية وجبنا أغراض البيت. كانت أغراض كده خفيفة حبينا نجيبها كده، ويعني نجيب حاجات ناقصة عندنا في البيت. ورحنا بقى على السوبر ماركت. هنا برضو في سوبر ماركت كارفور وفي برضو سوبر ماركت اسمه كريم، برضو بيبقى زي الهايبر كده، بيبقى مليان كل حاجة. شايفين احنا كده في طريقنا للسوبر ماركت، يعني كل ده زي ما بقولكوا كده جنب بعضه، ما لا ركبنا مواصلات ولا اي حاجة خالص. مشينا كده نتمشى. شايفين السما بلشت كده تبقى صافية شوية، خلاص بقى كده الجو بيتعدل، بس هو هوا شوية وبرد بس. واحنا ماشيين دلوقتي عند المول. دخلنا بقى السوبر ماركت، في كل حاجة، في الطحينة وفي بقى كل الأشكال، كل حاجة عندنا يعني زي مصر بالظبط. ده القسم بتاع الفانيليا وبتاع القشطة وبتاع الحاجات دي عادي، وفي بقى رز وفي كل حاجة. كان ناقصني كده شوية حاجات بسيطة جدا، خلصناها كده وجبناها من السوبر ماركت وخرجنا. كنا المفروض بقى هنرجع آه، فبعد واحنا كده واحنا في طريقنا للبيت عدينا كده على محل. عارفين بقى بتسمعوا كده على الكنافة بقى اللي بالجبنة دي، أكيد في مصر يعني. أنا عارفة إن مصر السوريين فاتحين المحلات دي ومكسرين بيها الدنيا. هنا بقى طبعا هم يعني مشهورين بيها جدا، مش عايزة أقول لكم إحنا بنحبها جدا جدا وأخدنا عليها جدا جدا. واحنا راجعين كده في البيت حبينا كده نقعد في محل. احنا لسه في السوبر ماركت، كنت بجيب شوية حاجات. هنا الحاجات مش غالية طبعا كتير، في ارتفاع في الأسعار طبعا مش زي مصر، بس الارتفاع في مصر غير عادي بجد، ربنا يعينهم. واحنا عندنا هنا ارتفاع بس يعني ايه مقبول جدا، تقدر تشتري الحاجة طبعا وكل حاجة. اشترينا أغراضنا، وده المحل اللي بقول لكم عليه ده بقى اللي فيه الكنافة الناعمة اللي بالجبنة دي اللي بتمط الحاجة كده الجبارة. إيه عدينا عليه على فكرة هنا بنروح المحل دي دايما ناكل منه. مش عايزة اقول لكم هو رخيص جدا يعني، مش حاجة غالية خالص. تطلبي منه عادي طبق الكنافة اللي انت عايزاه وبتاكلي، وفي قعدات كده بره خفيفة كده، بتبصي على الشارع وبتبصي على الناس وتخلصي القعدة بتاعتك وبتروحي البيت. شايفين بقى الكنافة وجمالها وشايفين المطة بقى، تعالوا بقى كلوا بقى وانا عازمكم عندي. حاجات بسيطة جدا مش لازم تبقى مكلفة، ويكون يوم كده خدناه وغيرنا جو وغيرنا نفسيتنا شوية، نخرج كده بره الروتين. مش شرط كل حاجة كده تبقى بفلوس كتير، بنحاول كده نغير في نفسيتنا. حاولت كده اوريكم الاجواء عندي واوريكم الاردن والمكان اللي انا ساكنه فيه. حبيت اغير كده في الفيديوهات من المطبخ، وحبينا نخرج بره بقى المطبخ. اتمنى بجد الفيديو يكون عجبكم، وتقولي لي لازم تقولوا لي في الكومنتات ايه رايكم بقى. واشوفكم في فيديوهات جديده واشوفكم على خير، وما تنسوش الاشتراك واللايك. واشوفكم على خير، وشكرا لكم على كل حاجه. سلام عليكم.